Surtout الشينوا كريت. الشينوا راه دابا راه c'est opportunité. دابا بالنسبة لي الشينوا كتشوف لي الجامعات تبارك الله. كنت انا ما عرفت انا شنو هي الشينوا في الاول، ولكن دابا حاليا ملي كتدخل اليوتيوب وكتشوف فيها Great Wall وجدتك ان مدارس في الشينوا هما في المستوى الرفيع اللي احسن من l'Europe، وكاين واحد l'opportunité اللي دابا مفتوحه، ربما مستقبلا تسد ولا ما عرفناش. ولكن بالنسبة لنا حنايا عجبتنا المدرسة في الشينوا لانهم عندهم التعليم تبارك الله راقي، وان شاء الله الله يسر لهم، الله يسر لوليداتنا، الله يسر لهم يا رب. شنو هي صراحه، شتا déjà شت صحابي مشاو، وهي دابا هي واحد الوجهة كيمشيو ليها المغاربه، زوينة في القراية مقارنة مع بحال دول اوروبا ولا هكا. ان شاء الله. كنسمع عليها، كيقولوا عليها واعره، les universités ديالهم ranking ديالهم طالعين comparé المغرب وصافي. شنو هي اكثر حاجة تمشي في المغرب؟ اللي غنتوحش والديا. الشينوا راه ثاني اعظم قوة اقتصادية في العالم، وان شاء الله تولي الاولى، والفرص فيها مزيانين، حسن كتجيوني حسن من الدول الاوروبية والباقي، والتكلفه ديالها ماشي بحال الدول الاخرين، كتقدم فرص حسن. احسن حاجة هي انه داك الخوف اللي كنحسوا به نتوما ما كتخليوناش نبقاو نحسوا بالخوف. كل مرة كنكونوا مستريسيين كتعاونونا باش نتخلصوا من داك الخوف. تنشكر المؤطرين والمؤطرات، جميع المؤطرين والمؤطرات، وراه اعتبرناكم وليداتنا تنتوما، ماشي هما اللي وليداتنا، تنتوما راه وليداتنا، وعاونتونا وقفتوا في جنبنا، وداك الشيء خدمات اللي تنطلبوها تتأديوها لنا احسن ما يرام، وتبارك الله عليكم، والله يوفقكم والله يوفق وليداتنا، وليدي ووليدات الجميع والوليدات كاع اللي ماشيين معايا ان شاء الله، والمؤطرين وكل اللي تيسهر كامل على هاد l'agence تنشكرو بزاف. سعيد شنو؟ حيت اولا l'économie ديالها طالعه، هذه اول حاجه، وانا اصلا غادي نقرا ماستر في business administration، وعاد en plus la Chine في هاد السنوات الاخيرة ولات عندهم التعليم مزيان، les universités مكلاسين مزيان، donc opportunité زوين. الشينوا كتعطي فرص كثر، فيها منح وفيها حتى الدراري مغاربة بزاف، يعني الشيء اللي كيخليك ساهل تتاقلم معاهم تماك، و كاينين تسهيلات بزاف، خصوصا مع l'agence Great Wall راه كلشي كيدوز مزيان. شنو بالضبط؟ حيت هي واحد ال power، economical power، en même temps هي one of the greatest and the biggest countries in the world، وبغيت عاوتاني نتعرف على الثقافة ديالها، من ناحية الأكل ديالهم، التقاليد ديالهم، الأعراس ديالهم وصافي. تحسبها تكون expérience واعرة؟ ان شاء الله كنحسبها غتكون expérience واعره، داكشي علاش اختاريتها. كون ما كنتش كنحسبها ما كنتش غنختارها. متحمس متحمس. شنو اكثر حاجة؟ متحمس بحال دي انا عزيز عليا اصلا نكونيكتا مع الاجانب بزاف، بغيت نتلاقى مع جنسيات واحد اخرين، نتلاقى مع ثقافات واحد اخرين، الا قدرت ندير طلاب صيني اصدقاء صينيين تكون احسن كاع. اول مرة جيت لهاد l'agence ياك، ملي سولت السيدة غيثلان وعطاتني كيفاش هاد المعلومات واقتنعت، اقتنعت وارتحيت لهاد l'agence، ارتحيت ليه، هذا هو المهم. احنا الحمد لله راه دابا غاديين الدراري ما حسينا بوالو، بحال الا غاديين معاهم. حسبت مرتاح؟ مرتاح، والله الا مرتاحين الحمد لله، هذا هو، اللهم امين.